وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الذين هم في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير أولم يروا إلى السماء أنا خلقناها من أولم يروا إلى السماء أنا خلقناها من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا قال وهو بكل خلق عليم
الذي